السلام عليكم الخوت، هانتوما كتشوفوا هنا هذه مدينة الجديدة. هاد الناس هادو بغاو يقتلونا، هاد المعاناة ديالنا حنا 4 ايام وحنا كنعانيو، ما عرفنا ما ملوثش، واش الماء هاد الماء ملوث ولا ما فيه السم، بغاو يقتلونا وما عرفناش اش بغاو هاد الناس هادو، اش بغاو هاد الناس هادو. هانتوما هاد الماء كله بيوضيع، ما نقدروش نشربوه. هانتوما ما كنقدروش نشربوه. هانتوما هذا كنطالبوا من الجهات المسؤولة والشركة المختصة باش دير لنا شي حل، حيت حنا ما كناش نقدروا، ما نقدروش نشربوه، ما نقدروا نديروا به والو. هذا الماء هذا، هذا الماء هذا مضر، هذا الماء هذا غادي يقتلنا. هذا الاخوان الله يرحم الوالدين ديروا معنا شي حل، الله يجازيكم بخير. كنطالبوا الحل، كنعيطوا للجهات المختصة تيقولوا لك حنا غادي نشوفوه، هاد المدة ديال 5 ايام وباقي ما داروا معنا والو. وشكرا.